كل شي حاجة négative على الماتش ديال اليوم، هو جالس في دارهم، خاصو يجرب يوقف هنا. راه اغلبية اللي كانوا كيشجعوا سخفوا اصلا. الماء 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 والماء الماء. هذه دلالة على ان اللعابه كيلعبوا. الشمس والحرارة اللي كانت اليوم incroyable. شو انا تصوت، فما بالك اللعابه اللي كيلعبوا، اللي كيحرقوا في الدم ديالهم. هذه النتيجة هذه نكملوا بنفس التشجيع ديالنا ونكملوا بنفس الروح ديالنا. 1-1، ولكن راه ما يمكنش حاجة للصاد. حنا وعيينا، حنا عيينا، ما يمكنش. سكون الحال، سكون الحال. الناس كانوا مقطعين ticket عادي، ولاو جالسين VIP كيتخباو من الصاد. ما يمكنش، لا حسن عوان اللعابه والله. والله خوتي لا حسن العوان اللعابه، قسما بالله حنا غير واقفين وكنغوتوا. صافي صافي، شوف صافي هما كيفاش كيديروا يجريو في هذاك الجو.